السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي وصفات سهلة مع أم ضحى. اليوم جبت لكم وصفة طمينة الجزائرية بسميد، تجي بزاف بنينة وما تخرجش الزيت نتاعها. لهنا حطيت السميد المتوسط، حمصته في المقلاة على نار تكون قليلة، ونبقى نحرك فيه بهذه الطريقة حتى ياخذ معاي اللون الذهبي. هاوليك السميد نتاعي بعد ما تحمر وخدا معايا اللون الذهبي ننزعوه من فوق النار. لهنا راهو مقلي، نحطوه في غيسيبيون يكون كبير هكذا باش يبرد معاي ونخلوه بجيه. انا لهنا دوبت حوالي 125 غرام من الزبدة، حطيتها فوق النار وخليتها حتى دابت. ولا هنا قست بالكاس اللي راح نقيس به، وكل وحده تقيس بالكيله اللي راهي حبتها. انا لهنا عملت كميه قليله، قست الزبده لهنا عندي كاس الا اصبع من الزبده الدائبه. نرجعوه للكسرونه، انا خديت المقياس فقط، ونضيف له كاس من العسيله، يعني العسل نضيفها عاديه بدرجه حراره المطبخ. نحرك هذيك العسل مع الزبدة جيدا بواسطة ملعقة خشبية ونحطوها فوق النار حوالي 2 دقائق وننزعوهم من فوق النار. هايليك الزبدة والعسل بعد ما حطيتهم فوق النار وتجانسوا، لهنا نضيف لهم 2 ملاعق من حلوة الترك أو حلوة الشامية. نحركوهم بهذه الطريقة. لهنا كما نعرفوا راه عندي الزبدة سخونة مع العسل، يعني حلوة الترك ريحة تذوب. ونجيب لهنا البغا ميكسور ونميكسي جيدا هذاك المزيج حتى نتحصل على مزيج متجانس ويتغير لي اللون نتاعو. وهذا هو القوام اللي تحصلت عليه، شوفوا كيفاش يجي. ولا هنا نحط السميد نتاعي اللي سبق لي وحمصته. لهنا هذا المقياس ياخذ معايا 2 كؤوس. لهنا حطيت الكاس الاول ونبقى نخلط في الطمينه نتاعي بهذه الطريقه، ومن بعد نضيف الكاس الثاني. لهنا نحرك جيدا حتى يتجانسوا معايا هذوك المكونات وتصبح الطمينه نتاعي جاهزه. بعد ما نحركها نغطيها ونخليها ترتاح حوالي نصف ساعة، ونحطها لهنا في صحن التقديم. انا لهنا ما خليتهاش ترتاح لمدة طويلة، خليتها برك حوالي 10 دقائق، ولكن من الاحسن تخلوها ترتاح حوالي 30 دقيقة. شوفوا كيفاش يجي القوام نتاعها، صدقوني تجي من احسن ما يكون، وتبقى طريه لوقت طويل، يعني ما راحش تنشف معاكم وما راحش تطلق الزيت هذيك نتاعها هذيك الزبده من الفوق، يعني تجي بزاف بنينه وبزاف طريه. لهنا انا زينتها بالقرفه، والتزيين يبقى اختياري. كما نعرفوا الطمينه التزيين نتاعها الاغلبيه نزينوها بالقرفه. حطيت دوائر من القرفه صاير داير بهالطريقه. وحطيت لها المكسرات، والتزيين يبقى حسب الرغبة وحسب الاختيار كل وحدة وعلى حسب مقدورها. التزيين يبقى اختياري. حطيت لها في الوسط القليل من حلوة الترك وزينتها بالقليل من الجوز. وكإضافة حطيت لها هادو الحبات نتاع الحلوى نتاع المولد النبوي الشريف. وهيليك الطمينه نتاعي جاهزه وواجده، يعني تجي بزاف بنينه. نتمنى انكم تجربوا الوصفه وتنال اعجابكم، خاصه مع اقتراب موعد المولد النبوي الشريف، توالم بزاف لماتكم. نقسم معكم لهنا باش هكذا تشوفوا القوام نتاعها كيفاش جات. شوفوا كيفاش راهي معلكه وتجي خفيفه وتجي بزاف بنينه. صدقوني وصفه ناجحه 100%. نتمنى انكم تجربوها. كان هذا الفيديو نتاع نهار اليوم، ان شاء الله يكون خفيف ظريف عليكم وتكون عجبتكم الوصفه. ما تنسونيش من تشجيعاتكم باللايك والاشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس هكذا باش يوصلكم كل جديد. الى الملتقى ان شاء الله، والى اللقاء.